قصيدتي بعنوان النسيان أقول فيها: في العام الماضي ونحن معا مر علينا الشتاء والصيف والربيع والخريف، وفي هذا العام قضينا الربيع والصيف والخريف معا، ولكن أكملت الشتاء وحدي، وقفت أمام موقد النار لساعات، ولكن قلبي كان باردا. نظرت أمام المرآة كثيرا لأرى نفسي منفصلة عنك. سهرت كثيرا وأنا أفتش عن بقايا أثرك في نفسي. رأيت بقاياك في يدي وفي دفتر أشعاري ومشاعري. غسلت يدي مرارا وتكرارا لتزول مني. مزقت دفتري، تجربت من مشاعري لأنساك. بعد كل هذه المحاولات للنسيان نسيت شيئا واحدا، وهو إنني نسيت أن أنساك. سلامتكم.